بيعجبك الشامي بالاغاني؟ انا ما بحبه. ليه؟ ما بكرهه كمان. بس والله اغانيه حلوة. بتهوي. يه؟ ايه. كسر الدنيا الشامي اليوم. انا لانه صفيان ناس عقولها صغيرة. ما عاد في طرب. يا ليل ويا عين. لا يا ليل بلا عين يا زلمة، حاجة اللي كانوا عم يغني بالحمام. يا ليل ويا عين، شو يا ليل ويا عين؟ شو يا ليل ويا عين؟ اللي بدي افهم بس. شو دخلك؟ شو دخلك؟ شو دخلك؟ طبعا انا ما بكرهه، بس انا ماني من هواته، ما بحبه انا كم. شبهوا style ه باللبس ل style ك. هلا لبس جاكيت ازرق سماوي، قالوا انه والله بيلبس مثل احمد رافع. شرت. بس اذا بيعيش 100 سنة ما بيعرف يلبس مثل احمد رافع. حدا لك مطرب بيطلع بيغني ببيجامه رياضة؟ اختلف الذوق. بيجامه رياضة. شو اخوي احترم حالك. انه البس بيجامه رياضة، بكره بدي اغني بالشورت.